أخذت كيس الأغراض ونزلت وضليت ماشي، وصلت لبداية المخيم. فلما أنا وعم بقرب وعم بحس بالورطة إنه هلأ ما عاد فيك ترجع. ما في بروح برجع، يعني إذا رجعنا على درعا أنا بالنسبة إلي فقدت من عائلتي 5، شو بدي أرجع أعدله؟ أنا صح هلأ خسرت بيتي، بس هو بعده بقلبي. لا ضل بيت ولا ضل شيء. أول كنتي لما تبعدي عن حدا بتحبيه تتأزمي، فهلأ صار إنه يعني من كتر الألم يمكن كتير أشياء كانت تتأثر فيكي، هلأ بتحسي إنه صرتي تحسيها عادي. يعني ما بدك تفكري فيها، بتحسي بمصيبة. أنا بحس مصيبة. هاي جبتها معي لأنه عزيزة علي. الصوف اللي فيها من غنمات جدي بسمخ، طلعناها بال 48 وأنا طلعتها معي لهون، رديت فرشتي، هاي فرشتي أنا، هاي فرشة عرسي. إنه أنا خلقت لاجئ okay، بس إني اختار كون لاجئ مرة ثانية هذا قرار صعب شوي، يعني ما كتير أنا عندي الجرأة لأختاره أو آخذه لهذا القرار. مرتين صعبة.